احساس ماشي راجل. احساس ما يسواش، احساس اللي مخليك تطلعي تطلبي في اللايفات. انا مستعد نعطيك اي حاجه، مستعد ندير معاك اي حاجه، مستعد نشري لك الدار، غير كوني ليا. وهذا الشيء كامل انا كلشي كنت كنوريه الاحساس، كلشي كنت كنسمعو الاحساس، الاضوات، الميساجات، جابوا كلشي. كلشي. حيد دابا الصوت. كلشي كنت كنسمعو الاحساس، كلشي. حسابو هذيك الهضرة زعما اللي كان كيقول لي، كان كيقولها لي انا. راه مسكين هذاك، راه مازال ما عرف راسو وحيد معامل. اللايف ديالك. راه مازال ما عرف راسو معامل. الحب والغرام، الميساجات د الحب والغرام، كنموت عليك، كنتسطى عليك، فهمتي؟ هذا هو امو عارفه هادشي وباه عارف هادشي، وكلشي كيقول ليه ديك السيدة راها مزوجه. بعد من السيده. خلي كنقول له شو بغيتي تبقى بحال خويا، it's okay، مرحبا، ولكن شي حاجة ما كايناش. وشحال من مرة ضاربت انا واحساس، كيقول لي انا كنقول ديك راه مسكين، ما ديش راه مسكين، وقال سحرين له داك الشيء، علاش مسكين راه ماشي normal. ما بغيتش نهضر، ولكن انا حيت انا على وجه امو، امو قالت لها بنتي انا مزاوقه، انا مزاوقه بنتي، انا مزاوقه، الى مسحيها فيا، حيت امو الله يعمرها هضر، ما يستاهلش يكون عنده ديك ام، سمعتي؟ ما يستاهلش تكون هذيك هي امو، ما يستاهلش تكون عنده ديك الام الله يعمر هذا وديك الاب الله يعمر هذا. قالت لي انا ولدي بوحدو. امو المصيبة الكبيرة السيد انه مزوج، يعني مطلق في الانجليز وما مطلقش هنا في المغرب، ما مطلقش هنا في المغرب. اكبر كارثة هي هذه. واش انت باقي مزوج وكتموت عليا انا وكتحماق عليا انا على داك؟ ياك سمعوا، غير من خلال الفيديوهات انا كنت كنعتبره بحال خويا، حيت عرفتو على با، عرفتو على عائلتي، كانه بحال خويا، بيتنا حتى شي حاجه. وبا قالها ليا، كنهضر معاك، شوف انا كنهضر معاه لحقاش بحال خويا. اختي كازاويه، الله يخلف عليك، الله يجعلها لك صدقه على امي. دابا نولي دابا نهضر، حيت انا بقيت ساكته، ما بغيتش نهضر، ولكن دابا غنهضر وغنعاود كل شيء. السيد اقسم لكم بايه الرحمن، اقسم لكم بايه الرحمن، اللي كيتحنى لي على رجليا، على رجليا، وكيقول لي انا كنموت عليك، انا كنبغيك. ويفارقني انا ودنيا. انا كنبغيك. يفارقني. وداك النهار كنا جالسين في القهوة وانا ديتو على قد عقله، كنجبد منه الهضره، هو يقول لي انا كنبغيك وغادي نديك انت واحساس الانجليز، وغادي نجيبوا الاحساس البوليس للدار ونجريو عليه، وانت غادي نخبيك وغادي تبقاي ليا. هادشي كامل كاين. اقسم لكم بايه الرحمن هادشي. ها انتم لاحظوا غير في الفيديوهات كيفاش كان كيبان معايا، كيفاش الشوفات اللي كان كيشوف فيا، كلشي لاحظها، كلشي لاحظها، ولكن السيد انا باغي يطلع لي ولكن الكونطات ديالو، قلنا لي ماشي مشكل، ولكن السيد اللي ولا باغي لي المراة. ولكن انا قلت له شوف ادم، انت بحال خويا، انت بحال خويا، انا كنعتبرك بحال خويا وربي شهد عليا. ولكن بلاتي، ما لاحظتوش نتوما هاد الشهوره كاع اللي جاو ما بقيتش كنهضر عليه، ما بقيتش كندير معاه فيديوهات، ما بقيتش حتى appel كنهضر، يعني انا ما بقيتش كنجبد لكم ادم بصفة نهائيه. علاش؟ لحقاش المشكل اللي وقع هو ان السيد ما كانش طامع غير انني نكون اختو، كان باغي حوايج اخرين، ولكن انا حديتهم ليه. انا ما بقيتش كنهضر معاه، اللي كيسول حتى اللايف ما بقاش كيدخل عندي. هذا الدليل على انني مبلوكياه، حيدته من الواتساب، حيدته من تيك توك، حيدته من حياتي بصفة عامه. حتى الاغنية اللي كنت غادي ندير انا وياه.